نتلاقاو مع filet شباب هكذا كبير تاع saumon bien comme il faut، نخدموا به recette معروفة واسمها saumon gravlax. واش يلزم لكم؟ saumon gravlax بياسه كيما هذه يلزم لكم واحد نص كيلو ملح ونص كيلو سكر، قد قد الملح والسكر تاعكم، شوية تاع نجمه الارض واحد 10 12 حبه، شوية تاع فلفل كحل حبات، citron نجبدو غير les zestes تاعهم باش نعطو ال goût لل saumon تاعنا. واش راح نديرو؟ On va le traiter au sel et au sucre. En anglais يسموه cured. داويه غير بال mix تاعك هذايا، ميكسي كلش، pas obligé تستعمل كلش، ça dépend la pièce تاعك. ومن بعد فرغ من الفوق، تعمر les côtés تاني باش يكون عايم في الملح والسكر. C'est une cuisson بالملح والسكر، خدموه من ليلة لخوتها، ديروه اليوم في الليل وغدوه في الليل تقدروا تجبدوه. Voilà هكذا يكفي. غلقوا عليه بال film bien sûr باش ديروه في فريجيدار، خلوه داخل فريجيدار ليل كامل. الغدوه من داك تجيو ها كاش تلقاو ال saumon تاعكم ولا تشيني تشيني حامق في la couleur تاعو، خدا كاع les goûts اللي حطيناهم لداخل. وعلاه؟ Parce que الملح والسكر يجبدوا l'excédent تاع الماء اللي فيه ويحطوا له une croûte هكذا على برا، la texture تاعو تولي شغل تاع حلقومه، يولي عنده un goût différent. وتقدروا من بعدا ديروا به les recettes اللي حبيتو، تقطعوه طرونشات تسربيوه هكذا طايب، ما عنده حتى علاقة مع كي تاكلو خضر. خرجوه الجلدة تاعو تاني تولي تنحى facilement، غسلوا عليه l'excédent تاع ملح وكل شيء. Voilà نحولوا الجلدة تاعو. نحا وحدها الجلدة. Voilà saumon تاعكم gravlax واجد. انا واش نحب ندير؟ نحب نقطعو en cubes. حبيت نوري لكم كيفاش الطياب هنا. كنت تمسوا هاد la croûte تجيكم يابسة بالبزاف. انا واش ندير؟ نقطعو هكا en cubes. ومن بعد نحطو مع les mêmes ingrédients شوية تاع زيت زيتون ونخبيه في بلاره في الفريجيدار، ونقدر نسربيه يشد لي زوج سمانات ثلاثة sans problème داخل الزيت، ويكمل تصرالو confit للقلب بشوية تاع زيت زيتون، يخرج حاجة fort بالبزاف. هاو كيش تخدموا saumon gravlax تاعكم. هاي نتعلموا كيفاش ديروا une lotte pochée façon différente باش طيبوا الحوت تاعكم. Surtout la lotte لازم طيب غير بالعقل باش ما تشدش روحها هكذا وتولي عاصية. كيفاش طيبوها؟ Par exemple بشوية تاع fumet poisson خدموه، ولا ديروه بال cubes تاعكم، ولا ديروه frit ب les arêtes والراس الا شريتو la lotte ديالكم entière، وشوية تاع lait de coco خير بالبزاف على la crème par exemple par rapport للصحة، par rapport ليدام. En plus عنده goût différent شوية، un goût asiatique. ديروا الكسرونه تاعكم تسخن، وديروا نص quantité تاع ال fumet، نص quantité تاع la crème تاعكم، زوج سنات تاع توم، شوية تاع رند، شوية تاع زعتره. Voilà la lotte تاعكم فيها شوية ملح وشوية فلفل الكحل، وتقطعوها en petits cubes هكذا كاع قد قد باش يطيبوا كاع كيف كيف. Voilà ومن بعد direct. في ال liquide magique تاعكم، تخلوها تلحق تغلي، غير تغلي تنقصوا لها، ومن بعد نتوما وال pièce تاعكم شحال خشينه. الا شديتو زعكه pièce خشينه هاك لازم تعسوها الطيب. انا pièce هكذايا تاع فيها واحد 3 4 centimètres d'épaisseur، تاخذ لي هذيك 5 دقائق 6 دقائق à peu près، واحد 2 minutes par centimètre. Voilà، كي يجوزو 5 دقائق تاعكم، الريحة تاع ال lait de coco هذا مع ال fumée de poisson، ال mix حاجة قوة بالبزاف. كي تكملوا pocher la lotte تاعكم تخرجوها، هذا ال liquide ذهب، ديروا له réduction ومن بعد تعقدوه ب un roux فرينه وزبده، ولا تعقدوه غير بلا réduction برك، يخرج حاجة fort بالبزاف، صوص للماكله تاعكم. الا شكيتو في الطياب تاعكم، تخلوش يطيب بزاف ولا غير يلحقوا 5 دقائق، تقدروا تحكموا حبيبه هكا تحلوها باش تشوفوا. شوفوا كاش طابت la lotte تاعنا سوا سوا ال jus تاعها. ديروا هاك تحل، طابت كاع يتيك، en plus ما عاصية ما والو، بزاف بزاف fort. اللي كيدخل لها للقلب، فيها ال goût تاع ال poisson encore plus fort، وال goût هذاك exotique شوية تاع lait de coco، وتقدروا تسربيو الحبيبات تاعكم كيما حبيتو. Voilà la lotte pochée تاعكم، حاجة خارقة للعاده. بصحتكم.